من المقرر أن يفصل الناخب الوطني جورج ليكانس في قائمة 23 لاعبا للمنتخب المحلي، والذي انطلق تربصه منذ 3 أيام. وسيعلن ليكانس عن القائمة النهائية الخميس، وستضم عدة مفاجآت. من المقرر أن يعقد الناخب الوطني جورج ليكانس اجتماعا مع مساعده يوم الخميس المقبل بعد نهاية تربص المحليين من أجل الفصل نهائيا في قائمة 23 لاعبا الذين سيكونون معنيين بالمشاركة في تربص 2 جانفي المقبل، والذي سيسبق نهائية كأس أفريقيا. ومعلوم أن ليكانس ضبط قائمة أولية موسعة تضم مفاجآت عديدة، إلا أن مصادر خاصة كشفت أن البلجيكي فصل في أمر قائمة اللاعبين الذين سيراهن عليهم للتألق في نهاية أفريقيا المقررة بالغابون مطلع السنة الجديدة. والسبب الوحيد الذي دفعهم لتأخير الإعلان عن القائمة النهائية هو تخوفهم من تعرضهم لإصابات قبل نهاية التزاماتهم مع نواديهم، إلى جانب تربص المحليين، حيث أنها لم تكن لديه فكرة واضحة عن مستوى العناصر المحلية انتظر الإشراف عليهم في هذا الأيام للتعرف على حقيقة مستواهم. وكشفت مصادرنا على ليكانس على موعد للعودة إلى بلجيكا يوم الجمعة القادم من أجل قضاء عيد نهاية السنة مع عائلته، إذ سيحتفظ بالقائمة لغاية عودته إلى أرض الوطن لعقد ندوة صحفية سيكشف فيها عن القائمة النهائية. في ظل الوضعية المبهمة حول مستقبل الدولي الجزائري رشيد غزال مع ناديه ليون، يسيل لعاب الأندية الكبيرة في أوروبا على هذا اللاعب. وآخر التقارير أكدت أن إدارة ميلان الإيطالي مستعدة لدفع 20 مليون يورو لضم الجزائري. لا يكاد يوم يمر دون حدوث مستجدات في ملف مستقبل الدولي الجزائري رشيد غزال، ليس فقط مع ناديه أولمبيك ليون، وإنما أيضا باتساع رقعة الأندية الراغبة في الاستثمار في وضعيته للظفر بخدماته بأقل قيمة مالية ممكنة خلال فترة التحويلة الشتوية القادمة، وهو ما ينطبق على مسؤول العملاق الإيطالي AC ميلان الذين كشفت تقارير إعلامية الثلاثاء أنهم مستعدون لدفع 20 مليون أورو لإدارة لويل لخطف صاحب القدم اليسرى السحرية. ومعلوم أن غزال يسيل لعاب العديد من الفرق الأوروبية الكبيرة يتقدمها أتلتيكو مدريد الإسباني وأرسنال الإنجليزي، وهذا وسط تفاؤل شديد لدى رئيس أولمبيك ليون جون ميشيل أولاس بإدارة الجزائري ظهره للعروض وإعلان وفائه للفريق الذي لقنه أبجديات كرة القدم. نواصل مع محترفين، ولكن من إنجلترا، إن تفكر إدارة فريق ويست هام يونايتد إعارة النجم الجزائري سفيان فغولي بدءا بالميركاتو الشتوي الحالي بسبب تواصل تهميش اللاعب من قبل المدرب سلافين بيليتش. فترة عصيبة يمر بها الدولي الجزائري سفيان فغولي في تجربته الجديدة في إنجلترا، وهذا بعد السقوط الحر لأسهمه في سوق التحويلات جراء ابتعاده عن أجواء المنافسة الرسمية مع نادي ويست هام الذي اكتفى نجم الخضر بتمثيل ألوانه في 131 دقيقة فقط منذ بداية الموسم الجاري. وتبخرت آمال نجم فالنسيا السابق في بعث مشواره من بوابة نادي الهامرز، الأمر الذي دفع القائمين على شؤون النادي الإنجليزي إلى التفكير في إعارته إلى أحد الأندية الراغبة في ضمه خلال فترة التحويلة الشتوية القادمة، وهذا في ظل اقتناع مدرب ويست هام سلافين بيليتش الذي كان وراء استقدام فغولي بعدم قدرة اللاعب على منح الإضافة المرجوة للفريق في النصف الثاني من الموسم الكروي الجديد، لتبقى قضية سوسو جديرة بالمتابعة قبل أسابيع قليلة عن انطلاق كأس إفريقيا بالغابون. أكدت مصادر صحفية فرنسية أن إدارة رائد الدوري الفرنسي نيس تريد دعم تشكيلة المدرب لوسيان فافر بخدمات الدولي الجزائري ياسين براهيمي. رغم التهميش الذي طاله في النصف الأول من الموسم مع ناديه البرتغالي، إلا أن اسم ياسين براهيمي يبقى من بين اللاعبين الأكثر طلبا في سوق التحويلات الشتوية بأوروبا، وهذا في ظل الأنباء التي تحدثت عن رغبة أكثر من ناد في الظفر بخدماته، آخرها نيس الفرنسي الذي واستنادا إلى تقرير حصري نشره موقع لدي سبور الفرنسي، فإن مسؤوليه يدرسونه بصفة جدية خيار التعاقد مع نجم الخضر في الميركاتو الشتوي الحالي، إذ يعتزم متصدر ترتيب الدوري الفرنسي تعزيز صفوف فريقه بخدمات إبراهيمي الذي باتت أيامه معدودة في البرتغال في ظل رغبة إدارة بورتو في بيعه للاستفادة من قيمة تحويله.
وفي موضوع آخر، يومية أبولا البرتغالية في تقرير نشر الاثنين كشفت أن الناخب الوطني جورج ليكانز رفض طلب مدرب بورتو نونو أسبريتو سانتو بإعفاء ياسين براهيمي من الالتحاق من أول يوم بالتربص التحضيري للمنتخب الوطني الذي يسبق التنقل إلى الغابون للمشاركة في كأس إفريقيا، وذلك بغية استفادة التنين الأزرق من مشاركة الدولي الجزائري في المباراة التي ستجمعه في البطولة أمام باكوش فيريرا يوم 8 جانفي. ونبقى دائما مع ياسين براهيمي الذي أصبح ثالث لاعب إفريقي ينال شرف تمثيل نادي بورتو البرتغالي في 100 مباراة كاملة، وهذا بعد الأسطورة الجزائرية ربح ماجر الذي لعب 147 مباراة كاملة مع العملاق البرتغالي والدولي الجنوب إفريقي ماكارتي الذي مثل الدراغاو في 125 مباراة، علما أن ياسين براهيمي وقبل مئويته سهرة الاثنين أمام تشافيس تحصل على جائزة توقيعه أفضل هدف في شهر أكتوبر ونوفمبر الماضي الذي وقعه في مرمى نادي أروكا في 22 من أكتوبر الماضي. لم يصل دولي الجزائري فوزي غلام إلى أرضية اتفاق مع ناديه نابولي الإيطالي بخصوص تجديد عقده مع الفريق، وتعثرت المفاوضات مؤقتا بين الطرفين. كشفت تقارير صحفية إيطالية الاثنين أن مفاوضات تجديد عقد الدولي الجزائري فوزي غلام مع ناديه نابولي الإيطالي تعثرت مرة أخرى بسبب الفرق الكبير بين العرض الذي تقدم به نادي الجنوب الإيطالي والأجرة التي يريد غلام الحصول عليها. وفي موضوع آخر، أكد نادي بولونيا عبر موقعه الرسمي أن سفير تايدر تلقى دعوة الناخب الوطني جورج ليكانز للالتحاق بالتربص التحضيري الذي يسبق كأس إفريقيا. من جهة أخرى، قالت تقارير صحفية كرواتية إنه سيصعب على فريق دينامو زاغرب الاحتفاظ بهدافه الجزائري هلال العربي السوداني في الميركاتو الشتوي المقبل، هذا وخص سوداني ناديه السابق فيتوريا غيماريتش البرتغالي بزيارة مجاملة سهرة الأحد، وكان حاضرا خلال المباراة التي جمعت فيتوريا غيماريتش بفيتوريا سيتوبال. وتمنى المهاجم السابق لجمعية شلف حظا موفقا لناديه السابق. رغم عودته القوية مؤخرا مع فريقه بورتو، تشير كل الأخبار إلى أن أيام الدولي الجزائري ياسين براهيمي باتت محدودة، خاصة وأن إدارة النادي البرتغالي تريد بيع لاعب غرناطة السابق والاستفادة من قيمة تحويله قبل نهائية كأس إفريقيا 2017. يواصل نجم المنتخب الوطني ياسين براهيمي صنع الحدث عالميا. العديد من الصحف البرتغالية كشفت الأحد أن نادي بورتو يريد بيعه في الميركاتو الشتوي المقبل والاستفادة من تحويله ماليا قبل أن يتنقل إلى الغابون رفقة المنتخب الوطني للمشاركة في فعاليات كأس إفريقيا. الأسمر الجزائري يبقى مرتبطا مع الدراغاو إلى غاية 2019، وقيمة تسريحه تقدر ب60 مليون أورو، حيث تعود ملكية عقده لنادي بورتو وشركة دويان سبور. ويوجد براهيمي محل اهتمام العديد من الأندية خاصة الإنجليزية، منها أبرزها نادي أرسنال وفق ما كشفته ذا صون الأحد. والإشكال الوحيد الذي يعرقل انتقاله إلى البريمير ليج يتمثل في مبلغ تسريحه المرتفع جدا. يذكر أن عقد نجم الخضر يوجد في قلب فضيحة تلاعبات فجرها موقع فوتبال ليكس، إذ كشف أن ياسين انتقل من غرناطة الإسباني إلى بورتو مقابل 9.5 مليون أورو وليس 6.5 مليون أورو، ما يشير إلى وجود تلاعبات في صفقة انتقاله نسجت بإحكام من قبل شركة دويان سبور المالكة لعقده. يومية أبولا البرتغالية كشفت في تقرير نشرته الاثنين أن الناخب الوطني جورج ليكانز رفض طلب مدرب نادي بورتو نونو أسبريتو سانتو بإعفاء ياسين براهيمي من الالتحاق من أول يوم بالتربص التحضيري للمنتخب الوطني الذي يسبق التنقل إلى الغابون للمشاركة في كأس إفريقيا، وذلك بغية استفادة التنين الأزرق من مشاركة الدولي الجزائري في المباراة التي ستجمعه في البطولة أمام باكوش فيريرا يوم 8 جانفي. وجاء ثيري أبولا أن الفاف أكدت لمسيري بورتو أن ليكانز يرفض منح الأفضلية لأي ناد ويريد حضور جميع اللاعبين من أول يوم في مركز سيدي موسى للتحضير جيدا للكان. وفيما يخص مستقبل الأسمر الجزائري، تؤكد الصحافة البرتغالية دائما أن نادي دراغاو يرغب في بيعه قبل الكان للاستفادة من قيمة تحويله ماديا.
يسيل لعاب الأندية الكبيرة في أوروبا على هذا اللاعب. وآخر التقارير أكدت أن إدارة ميلان الإيطالي مستعدة لدفع 20 مليون يورو لضم الجزائري. لا يكاد يوم يمر دون حدوث مستجدات في ملف مستقبل الدولي الجزائري رشيد غزال، ليس فقط مع ناديه أولمبيك ليون، وإنما أيضا باتساع رقعة الأندية الراغبة في الاستثمار في وضعيته للظفر بخدماته بأقل قيمة مالية ممكنة خلال فترة التحويلة الشتوية القادمة، وهو ما ينطبق على مسؤول العملاق الإيطالي AC ميلان الذين كشفت تقارير إعلامية الثلاثاء أنهم مستعدون لدفع 20 مليون أورو لإدارة لويل لخطف صاحب القدم اليسرى السحرية. ومعلوم أن غزال يسيل لعاب العديد من الفرق الأوروبية الكبيرة يتقدمها أتلتيكو مدريد الإسباني وأرسنال الإنجليزي، وهذا وسط تفاؤل شديد لدى رئيس أولمبيك ليون جون ميشيل أولاس بإدارة الجزائري ظهره للعروض وإعلان وفائه للفريق الذي لقنه أبجديات كرة القدم. نواصل مع محترفين ولكن من إنجلترا، أن تفكر إدارة فريق ويست هام يونايتد إعارة النجم الجزائري سفيان فغولي بدءا بالميركاتو الشتوي الحالي بسبب تواصل تهميش اللاعب من قبل المدرب سلافين بيليتش. فترة عصيبة يمر بها الدولي الجزائري سفيان فغولي في تجربته الجديدة في إنجلترا، وهذا بعد السقوط الحر لأسهمه في سوق التحويلات جراء ابتعاده عن أجواء المنافسة الرسمية مع نادي ويست هام الذي اكتفى نجم الخضر بتمثيل ألوانه في 131 دقيقة فقط منذ بداية الموسم الجاري. وتبخرت آمال نجم فالنسيا السابق في بعث مشواره من بوابة نادي الهامرز، الأمر الذي دفع القائمين على شؤون النادي رغم عودته القوية مؤخرا مع فريقه بورتو، تشير كل الأخبار إلى أن أيام الدولي الجزائري ياسين براهيمي باتت محدودة، خاصة وأن إدارة النادي البرتغالي تريد بيع لاعب غرناطة السابق والاستفادة من قيمة تحويله قبل نهائية كأس إفريقيا 2017. يواصل نجم المنتخب الوطني ياسين براهيمي صنع الحدث عالميا. العديد من الصحف البرتغالية كشفت الأحد أن نادي بورتو يريد بيعه في الميركاتو الشتوي المقبل والاستفادة من تحويله ماليا قبل أن يتنقل إلى الغابون رفقة المنتخب الوطني للمشاركة في فعاليات كأس إفريقيا. الأسمر الجزائري يبقى مرتبطا مع الدراغاو إلى غاية 2019، وقيمة تسريحه تقدر ب60 مليون أورو، حيث تعود ملكية عقده لنادي بورتو وشركة دويان سبور. ويوجد براهيمي محل اهتمام العديد من الأندية خاصة الإنجليزية، منها أبرزها نادي أرسنال وفق ما كشفته ذا سون الأحد. والإشكال الوحيد الذي يعرقل انتقاله إلى البريمير ليج يتمثل في مبلغ تسريحه المرتفع جدا. يذكر أن عقد نجم الخضر يوجد في قلب فضيحة تلاعبات فجرها موقع فوتبال ليكس، إذ كشف أن ياسين انتقل من غرناطة الإسباني إلى بورتو مقابل 9.5 مليون أورو وليس 6.5 مليون أورو، ما يشير إلى وجود تلاعبات في صفقة انتقاله نسجت بإحكام من قبل شركة دويان سبور المالكة لعقده. يومية أبولا البرتغالية كشفت في تقرير نشرته الاثنين أن الناخب الوطني جورج ليكانز رفض طلب مدرب نادي بورتو نونو أسبريتو سانتو بإعفاء ياسين براهيمي من الالتحاق من أول يوم إنجليزي إلى التفكير في إعارته إلى أحد الأندية الراغبة في ضمه خلال فترة التحويلة الشتوية القادمة، وهذا في ظل اقتناع مدرب ويست هام سلافين بيليتش الذي كان وراء استخدام فغولي بعدم قدرة اللاعب على منح الإضافة المرجوة للفريق في النصف الثاني من الموسم الكروي الجديد، لتبقى قضية سوسو جديرة بالمتابعة قبل أسابيع قليلة عن انطلاق كأس إفريقيا بالغابون. أكدت مصادر صحفية فرنسية أن إدارة رائد الدوري الفرنسي نيس تريد دعم تشكيلة المدرب لوسيان فافر بخدمات الدولي الجزائري ياسين براهيمي. رغم التهميش الذي طاله في النصف الأول من الموسم مع ناديه البرتغالي، إلا أن اسم ياسين براهيمي يبقى من بين اللاعبين الأكثر طلبا في سوق التحويلات الشتوية بأوروبا،
وهذا في ظل الأنباء التي تحدثت عن رغبة أكثر من ناد بالظفر بخدماته. آخرها نيس الفرنسي الذي واستنادا إلى تقرير حصري نشره موقع لدي سبور الفرنسي فإن مسؤوليه يدرسونه بصفة جدية خيار التعاقد مع نجم الخضر في الميركاتو الشتوي الحالي، إذ يعتزم متصدر ترتيب الدوري الفرنسي تعزيز صفوف فريقه بخدمة إبراهيمي الذي باتت أيامه معدودة في البرتغال في ظل رغبة إدارة بورتو في بيعه للاستفادة من قيمة تحويله. وفي موضوع آخر، يومية أبولا البرتغالية في تقرير نشر الاثنين كشفت أن الناخب الوطني جورج ليكانس رفض طلب مدرب بورتو نونو اسبيرتو سانتو بإعفاء ياسين إبراهيمي من الالتحاق من أول يوم بالتربص التحضيري للمنتخب الوطني الذي يسبق التنقل إلى الغابون للمشاركة في كأس إفريقيا، وذلك بغية استفادة التنين الأزرق من مشاركة الدولي الجزائري في المباراة التي ستجمعه في البطولة أمام باكوش فيريرا يوم من المقرر أن يفصل الناخب الوطني جورج ليكانس في قائمة 23 لاعبا للمنتخب المحلي والذي انطلق تربصه منذ 3 أيام، وسيعلن ليكانس عن القائمة النهائية الخميس وستضم عدة مفاجآت. من المقرر أن يعقد الناخب الوطني جورج ليكانس اجتماعا مع مساعده يوم الخميس المقبل بعد نهاية تربص المحليين من أجل الفصل نهائيا في قائمة 23 لاعبا الذين سيكونون معنيين بالمشاركة في تربص 2 جانفي المقبل والذي سيسبق نهائية كأس إفريقيا. ومعلوم أن ليكانس ضبط قائمة أولية موسعة تضم مفاجآت عديدة، إلا أن مصادر خاصة كشفت أن البلجيكي فصل في أمر قائمة اللاعبين الذين سيراهن عليهم للتألق في نهاية إفريقيا المقررة بالغابون مطلع السنة الجديدة. والسبب الوحيد الذي دفعهم لتأخير الإعلان عن القائمة النهائية هو تخوفهم من تعرضهم لإصابات قبل نهاية التزاماتهم مع نواديهم، إلى جانب تربص المحليين حيث أنه لم تكن لديه فكرة واضحة عن مستوى العناصر المحلية انتظر الإشراف عليهم في هذا الأيام للتعرف على حقيقة مستواهم. وكشفت مصادرنا على ليكانس على موعد للعودة إلى بلجيكا يوم الجمعة القادم من أجل قضاء عيد نهاية السنة مع عائلته، إذ سيحتفظ بالقائمة لغاية عودته إلى أرض الوطن لعقد ندوة صحفية سيكشف فيها عن القائمة النهائية. في ظل الوضعية المبهمة حول مستقبل الدولي الجزائري رشيد غزال مع ناديه ليون من جانفي. ونبقى دائما مع ياسين إبراهيمي الذي أصبح ثالث لاعب إفريقي ينال شرف تمثيل نادي بورتو البرتغالي في 100 مباراة كاملة، وهذا بعد الأسطورة الجزائرية ربح ماجر الذي لعب 147 مباراة كاملة مع العملاق البرتغالي، والدولي الجنوب إفريقي ماكارتي الذي مثل الدراغاو في 125 مباراة، علما أن ياسين إبراهيمي وقبل مئويته سهرة الاثنين أمام تشافيس تحصل على جائزة توقيعه أفضل هدف في شهر أكتوبر ونوفمبر الماضي الذي وقعه في مرمى نادي أروكا في 22 من أكتوبر الماضي. لم يصل دولي الجزائري فوزي غلام إلى أرضية اتفاق مع ناديه نابولي الإيطالي بخصوص تجديد عقده مع الفريق، وتعثرت المفاوضات مؤقتا بين الطرفين. كشفت تقارير صحفية إيطالية الاثنين أن مفاوضات تجديد عقد الدولي الجزائري فوزي غلام مع ناديه نابولي الإيطالي تعثرت مرة أخرى بسبب الفرق الكبير بين العرض الذي تقدم به نادي الجنوب الإيطالي والأجرة التي يريد غلام الحصول عليها. وفي موضوع آخر، أكد نادي بولونيا عبر موقعه الرسمي أن سفير تايدر تلقى دعوة الناخب الوطني جورج ليكانس للالتحاق بالتربص التحضيري الذي يسبق كأس إفريقيا. من جهة أخرى، قالت تقارير صحفية كرواتية إنه سيصعب على فريق دينامو زاغرب الاحتفاظ بهدافه الجزائري هلال العربي السوداني في الميركاتو الشتوي المقبل، هذا وخص سوداني ناديه السابق فيتوريا غيماريتش البرتغالي بزيارة مجاملة سهرة الأحد، وكان حاضرا خلال المباراة التي جمعت فيتوريا غيماريتش بفيتوريا سيتوبال. وتمنى المهاجم السابق لجمعية شلف حظا موفقا لناديه السابق.